اجتمعت هذه الطيور في مشهد لا يتكرر كثيراً. تقترب الكاميرا لترى الانسجام العجيب بين عشرات الطيور وهي تلتقط الطعام بخفة وسرعة. مشهد يوحي بالسلام، لكنه معركة صامتة. كل طائر يحاول أن يحصل على نصيبه قبل أن ينفد. لحظات بسيطة، لكنها تحمل سحر الطبيعة الذي يخطف الأنظار. لا تنسى الاشتراك في قناة Next Discovery HD لتشاهد المزيد.